عندك داكشي تمشي تجلس عليه. ما تقول ولا شي واحد. السلام عليكم حبابي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحتكم لاباس؟ اموركم هانيه؟ نتمنى انكم كاملين تكونوا بخير وعلى خير. المهم اليوم الصباح باش غادي نمونطي الفيديو، بغيت نمونطيه لكم. المهم حتى الصباح عاد قلت ندير لكم هذه المقدمة هذه. المهم هاد la vidéo هذه غادي نشارك معكم مفاجاة ومقلب بجوج بهم، لوليداتي ادم ويسرا، ولكن خصوصا ادم، حيت كان ادم صدعنا عليه. المهم ادم باغي PC وانا ما كنتش بغيت ناخذو ليه، كنقول اليوم غدا خلي زعما على الاقل يشد ال quatrième هكا وينجح فيها وديك نشريه له. المهم ما عليناش، راجلي المهم حتى جا قال لي صافي لقيت واحد PC، تفاهمت انا وياه وهذا، وكان معاه حتى ادم في القهوة وداك الشيء. ولكن انا كنت بغيت نديرو ليه صراحة، قلت ليه زعما كون صبرتي حتى لعيد الميلاد نصايبو، زعما نديروه ليه ونشريه ليه ديك الساعة. قال لي صافي انا تفاهمت مع واحد السيدة شنو صافي. قلت له بغيت نصور زعما هكا ردة الفعل ديال ادم وداك الشيء. قال لي دابا صوري، واخا جات الصراحة مزروبه. قال لي ماشي مشكل صوري دابا صافي. قلت له انت قلتي له déjà راك قلتي له غنشريه لي. قال لي قول له ما تليتيش بغيتي، حيت انا ما السيد مازال ما كنتش زعما قدام ادم، مازال ما قلت لي صافي غناخذو ليك. قال لي تمشيو للدار زعما نتشاور مع ماماك. ساعة ملي جا عندي قلت ليه لا ما غاديش ناخذو ليك، يعني بالعاني كنلعب ليه على الاعصاب ديالو. وفي نفس الوقت درت ليه فيديو، قلت ليه ها انت شوف هضر في الفيديو ونشوف الناس الا داروا لك لايكات بزاف راني غناخذ لك PC، ما داروش لايكات راه ما ناخذوليكش وما عجبوش الحال. قلت له ها انت غير شوف زعما جرب زهرك. داكشي النيت جلست وبقيت كنصور فيه، يقول لي شنو هذا. المهم بقينا شادين فيه ديك الساعة كنديروا له غنقلب صافي. من بعد سخرناه بحال هكا يمشي يجيب الرايب هو وختو. منين جاو يعني شافني كنصور، ولكن صحاب لي هو قيله راه مازال شاده فيه ولا المهم شي حاجة. المهم غتشوفوا كلشي، تشوفوا المفاجاة اللي تفاجئ، راه عرفتي المود ديال الضحك وتصدم وجات الدوخه وشحال من حاجة. المهم كنتمنى هذا الفيديو هذا يعجبكم، فخليكم على الفيديو وما تنساوناش كما العادة من اللايكات ومن الكومونتيرات وال partage مع احبابكم. واللي عجبكم هذا الفيديو ديروا لنا بزاف د اللايكات وبارطاجيوه ما تنساوش. يلا خليكم على الفيديو. مالك ادم؟ PC. إلى PC. PC. لاش بغيتي؟ ها؟ لاش بغيتي؟ بغيت نلعب به. وانت باقي صغير. واش من باقي صغير؟ كاين صغر مني وعنده. ايوا والقرايه؟ اللي بغيتي تشري من عنده عرفتي باقي صغير، غير من الصوت ديالو والله الا وكيدير مونتاج وكيدير داكشي. فين هو؟ واللي كيبغي يشري من عنده ادم داكشي، صح انت ما بغيتيش ليه. ايوا انا كنقول ما كاين لاش بالقرايه، ولا درتي PC ما تبقاش تقرا. شنو قلت لكم؟ بحال دابا الا شريتي شي حاجة اقسم لك ندير عليك الشهود، ندير عليك الشهود. هي راه ما بغاتش. ديري الشهود. هي راه ما بغاتش اخويا. ديري الشهود. ويني علاش دابا صافي تراسيتي انت وباك؟ علاه انت ولدك غير باك بوحدك؟ ما قلتي له نتشاور مع ماما، ما قلتي قلت واحد normal ولات عندي ديالنا. القهوة كنا جالسين كندويو، يجي شي جينا الدار ما دغيا تقلب. فرحانين، بقينا فرحانين. دغيا تقلب، هو تقلب عليك دغيا. هو باغي يشري لي. دابا ما بقاش باغي. ياك باغي. ماشي قلت لك قبيلة نشاوروا معاه. قال لي دابا نمشيو عنده. ما قالكش نتشاوروا معاكم؟ مع شنو قلت ليه؟ قلت ليه عطيني واحد شوية دابا نجاوبك. اي وعلى هذاك الشيء زعما بلاتي. باش نجي نقولها للماما. بلاتي بعدا نهضروا للناس نقول لهم شنو علاش الفيديو بعدا دايرين. دابا ادم بلاتي ادم بعدا السلام عليكم. نتمنى هذا الفيديو هذا يعجبكم. المهم ادم قالك بغى يشري PC، وباه كان هو وياه في القهوة كيتفرجوا في الماتش. منين جاو عندي لقيت ادم فرحان تيقول بابا بغى يشري PC، وانا ما بغيتش. انا قلت ليه انا قلت ليه علاش غادي تشري له PC ومازال تيقرا. ايوا صافي دابا منين قلبت بوبكر ما خليتوش يشري لي، بقى هذا جاتو البكيه وبقى فيه الحال. دابا غيشوفوني واش انا على حق ولا لا. دابا انا قلت ليه ما تيشد ال quatrième ينجح زعما في ال quatrième عاد نشريه له. ونبقى نتسناه. ايوا زعما دابا اللي شريتيه غادي تقرا مزيان، غتبدا في قرايتك صافي ما يبقاش ما غاديش تبقى تبغي تقرا. المهم انا ما كنبانش ما بنتش معكم حيت ما دايرهش الدرة. المهم غير حيت شفتهم كيتغبن عليا وقلت له تندير هذا الفيديو هذا. واش نتوما ولادكم بحال هكا ولا غير انا؟ شوف الناس اللي دايرين في قرايتهم. ها يسرا كتدير في قرايتها تمشي تقرا وتخدم وتبحث. شحال فرحت لكم راسكم على الطابليت. وا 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 وا. وعدونا اخويا. وانايا قالت لي غتنجح تنجح. لا يسرا ماشي تنجح. يسرا كنا درنا مع ديك الساعة قلنا لها اي نعم هذاك كتقرا ثالث. ثالث. قلنا لها الا جبتيها يسرا 9. 8. لا قلت لك 9. لا. في الرابع فين جبت 9. بصح. 8 تجيبها شي. كنتي لا درت معاك 8 9، وكانت بقات لها غير شي حاجة قليله، جبتي 8 فاصلة شي 90 وما عرفت كدا و80. لا. 95. 95، المهم كدا و90، فقربت ل9 وبقات كتبكي حيت ما جابش 9 نيشان ديك الساعة في الثالث، ودرنا لها خاطر شنو الطابليت. الساعة دابا راه خسراتو، راه باقي عند المعلم ما جبناش. ايوا السي ادم حتى هو قال لك وتتجيب بعدا غير النقطة بعدا مزيانه في ما بقى نتسنى. تامنه بعدا. يلا دابا نهبط. ما تعرفي تباع يلا. وكاين غير هو. وراه رخيص، وراه رخيص. يكونوا غير الفلوس راه تشري. وراه رخيص. 300. وكون دابا صبرتي تصبر على راسك تشري شي PC نيت ناضي. مالي انا يلا غنبدا مالي مع بدي نشري PC. وتشري شي حاجة ناضيه تنجح في ال quatrième، ماشي شي واحد واعر غزال باش بقى تلعب. دابا بغيتي غير اللعب ياك؟ صافي. شنو تلعب؟ شنو فيه بعدا الالعاب؟ انا ما عرفتش ال PC شنو كتلعبوا فيه. نلعب فيه كلشي. ساليت. Free Fire راه يلعبها، وهذا اللعبة الجديدة سميتها شنو هي؟ اللي فيها 50 جيجا. Free Fire فيها جوج ثلاثة، لا واحد اللعبة جديدة. ودابا قول لي كيفاش دابا مشيتو بدا تفاهمتوا بيناتكم في القهوة وما قلتوليش ما كنا جالسين بقيت كنقلب حتى لقيتو. دخلت التيك توك ديالي. لقيتو في فيسبوك، لقيتو وريتو له، قال لي صافي. دوينا مع مول ال PC، بقينا كندويو، جينا للدار حسيتها علينا. دويتو هضرة الرجال غير دخلتو العيات وهي تفرتك ياك. ايوا واش كتعرف؟ راه ضروري. انا شكون كيعطي الضو الخضر؟ انا. انت. ايوا سي شري لا انت. ايوا راهو لي فلوس. لا تنشوفوا دابا شي واحد اخر دابا هذاك نساه صافي. وراه هي اللي دارت لك دابا هادشي. لا هذاك هذاك هذاك. شوفوا صافي المرة الجاية. هانتوما. لا 458 لايكات. المرة الجاية ادم حتى ال quatrième تشد ال quatrième وتنجح فيها وديك الساعة نشري لك PC واعر احسن من هذا. راه رخيص هذا، ماشي شي حاجة. ماشي مشكل. كيفاش ماشي مشكل؟ ماشي مشكل، رخيص. ولا بتنا؟ لا بتنا الله يرحمنا، غتلقى PC لهيا، غتلقى احسن من ال PC. ما ثلاثة ما ثنا وثلاثة. ومسكينه ابوك ما تجيش تعصبو، هو مغبن بغيتي يبقى يبكي عليك هنا. يا صافي يلا صافي نقول لهم الا بغيتو نشري لادم PC يديروا لك لايكات ياك. شحال like؟ 50. 50 like. وراه فايت الفيديو ديالنا واصل كاع 100، طلبت شي حاجة زايدة. 200 like. 200 like. اذا طال 100، الا ما جاتش 200 اخويا ما تشريلوش ياك. باقي عندنا 50. وفي الكومونتيرات قولوا لي واش نشريه ليه ولا ما نشريهش ليه. الا قلتوا لي ما نشريهش ليه راه ما ناخذوش ليه صافي. ما قدرتي عرفتي بغا يقول لك لا. المهم 50 like، انا باغي نشري. يا وطلب الناس باش يديروك 50 like. صافي. وطلب الناس باش يديروا لك. صافي راه غيديروا like. غيديروا صافي، راكم غديروا ال like ياك. ايوا صافي يلا ان شاء الله دابا تشري ان شاء الله تتنجح في ال quatrième. سمعتي؟ سمعت. ايوا صافي. والله الا جاي على نيتي انا غادي نشري. ايوا جدكم تشاوروا معايا. ها شكون اللي قال الاخر؟ لا انا كدير لنا هكا. شكون اللي علاش صافي باش هذا طبط ما كنتيش لا. وحيت هي وعدتها بالنقطة. انا وعدتوني. وعدتني حتى هي صبرات، قالت لي ماما غنجيب النقطة وشريه ليا، فكانت هي قريبه النقطة. 4 سنين وانا كنقول ما جيتش النقطة اللي بغيت. المهم نجحت، قلت لها نجح. لا حتى النقطة ماشي البارح كاع شنو قال؟ قال عطيني البيكالا نخرج بها بالليل مع الدراري. فين؟ وين خرج قال لك البيكالا بالليل. باش يداك شي واحد. ما البيكالا ساويه بالليل. ولا نشري له غير بيكالا برك عليه. لا خذ ليه شي بيكالا بوبكر حسن ليه. ياك بغيتي يبقى تمشي مع صحابك. صافي ما بقيتش باغي. لا بيكالا PC صافي. دابا شنو باغي كاع؟ PC. من الاخر PC. ما تبقاش تخرج ما والو. ما تبقاش تشوفني هنا، ما تبقاش تشوفني. ها يعني تبقاي مع ال PC والقرايه وبالبحر. صافي حنا غنشوف. ايوا نوض حنيني ما كاينش PC. قطع الفيديو. علاش مشيتي؟ PC. وراه ما كاينش PC. لا لا صافي، الا داروك 50 like غادي ناخذ PC صافي. دايرة تا 50 like. مالك؟ كيطلع لي فيك. باش تبقى فيهم باش يديروك 50 like. ها انتم شوفوا ادم كيطلبكم ديروا ليه 50 like باش ماما تاخذ ليه PC. صافي يلا ان شاء الله من ينجح في ال quatrième ونشريه لولدي. باش سوقي. شنو ماشي سوقك؟ 50 like. يلا صافي راه طولنا الفيديو بزاف وليت 8 دقائق راه بزاف. يلا الله يعاون، بسلامه عليكم، ما تنساوش اللايكات لفيديو اخر ان شاء الله. السلام عليكم حبابي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير. المهم صراحة ما بديتش معكم الفيديو حيت داكشي جا على غفلة. كنا كنهضروا انا وراجلي، صافي قال لك بغى يدير الادم يشري له PC وداكشي. المهم ما كنتش انا باغا، المهم شحال بزاف ديال الهضرة وداكشي، وكاين صافي في التالي يعني الولد صراحة ما كيخرجش بزاف وداكشي، وبغى راجلي صافي يدير له خاطرو. المهم هنا بغيت نحط هنا PC غادي يشريه، المهم دايرين له مفاجاة. صراحة كنت بغيت قلت ليه خليه حتى العيد الميلاد ديالو عاد نديرو ليه، عاد نشريه له، ولكن المهم سبق الاحداث قبل راجلي صافي قال لي راني شفت واحد كان نيت هو وياه كانوا كيهضروا، سمعتوا ال plan، كان هو وراجلي في القهوة كانوا كيتفاهموا على شي PC عند شي واحد، فجاو قالوها لي انا ما بغيتش. فولدي بقى كيبكي وداك الشيء، وصافي قلت لهم انا ما بغيتش صافي ما تشريوش. ايوا صافي ادم بقى راكم شفتوه راه ديما تيبكي لي على ال PC ديما، وانا ما تنبغيش. صافي يعني حتى كان راجلي صافي تفاهم مع واحد هكا كيهضر معاه وقيلا في الفيسبوك، خدا غير شي واحد مستعمل زعما ماشي جديد ولا هذا سميتو، هو عاد جابو ونغطيه. المهم غادي نحطو هنا حيت ما البيرو ديالو مرون، ماشي بيرو عندنا غير طبله دابا مازال ما خديتلوش البيرو. المهم ها هو دابا PC جابو راجلي، وغنشوفوا ردة الفعل ديال ادم كي دايرة. المهم بحال درنا له مقلب في الاول ما شرينا له ما حتى شي حاجة. المهم دابا غادي نغطيه، ما سخرتو مشى يجيب لنا الرايب هو ويسرا، قلت لهم سير انت واختك مع دابا اللي قلت لي سيروا نتوما بجوج وجيبوا لنا الرايب باش نصايبوا salade fruits وداك الشيء، على ما يجيو غادي يلقاو هاد المفاجاة هادي. المهم هو دابا PC دابا غنغطيه بزاف حتى يجيو ونوريه لكم وتشوفوا ردة الفعل ديال ادم. عرفتي غيفرح، انا متاكدة، انا عارفه ادم غيتسطى وغياخذو، وانا ما كنتش باغا ولاني صافي يعني بقى كيبكي ماشي مرة ماشي جوج، وكنت بغيت ناخذو صافي قلت لراجلي غناخذو ليه، انما نتسناو حتى شهر 12 في عيد الميلاد ديالو ناخذو ليه نيت ساعة. صافي شفت راجلي صافي تفاهم مع واحد نيت، كان كما قلت لكم هو ادم كانوا في القهوة وكيشوفوا في الفيسبوك لقاو واحد راه كيبيعوا وداكشي، صافي تفاهموا معاه. ولكن فاش جا هنا بدلت ليه الراي ديالو، قلت ليه صافي نديرو ديك اللعبة ديال انا ما بغيتش باش نشوفوا كي غايدير، ها هو كيصوني. المهم هانتوما كلشي شفتوه شنو داروا داكشي، لوح الساروت. المهم غنقطع دابا راه تلفت، غادي نقطع وغتشوفوا ادم كيفاش غيدخل. نتصوروا انا وياك غيت، ها نتصوروا انا وياك. اجي بنتي حدايا، اجي نتصور انا وياك. اجي هنايا ادم فاش جا صحاب لي مازال شاده فيه يعني حيت شافني كنصور وما ردش البال نهائيا ال PC لا ولا يسرى. يسرى شافت ولكن صحاب لها غير كنضحكوا ولا ما نعرف. اجي تشوف خوك بعدا مالو، اجي جري جري حيدي يسرى من قدامي، حيدي. اجي مالك؟ ما بالي والو. مالك عور؟ ما بالي والو. عندك داكشي باش تجلس عليه. شنو تحكوا؟ ابقى تقول فين دابا هذا ال PC هذا؟ شنو هذا؟ ما تقول ولا شي واحد. ماما علاش؟ خلعت. ما تيقش. حلوة والله الا حلوة. ادم يلا عطية مليون، يلا عطية مليون. ودابا بلاتي بلاتي ولي يسرى طاح على الدموع. يسرى نشوف ادم، شو ادم ما تيقتيش. ادم اش قلتي لي؟ شنو هذا؟ شنو تسحاب ليك شي حاجة؟ لا شنو تسحابك دابا هذا؟ شنو تسحابك باش شتي؟ ما نعرف شنو. بلاتي نكبر باش تبان مزيان، نكبر المصوره وهذا. ادم وقول لي شنو تسحاب لك فاش شتي مغطي؟ والله الا عقت رفعتي بابا، والله الا عقت بيكم. عرفتي علاش؟ بحال هكا صحابي شوا اش صحابي هذيك ديال القطة. شنو هي؟ العشاء ديالها. وهذيك حطينا انا من الاول. لا هي هذيك بواجه. اسمعي من الاول. بلاش باش ندير الفلاش ما كيبانش التصوير مزيان. اخبار جاتني الدوخه وحق الله. كاع علاش؟ بالفرحه. ما نعرف. ها؟ والله الا كنت متيقاكم. شنو متيقانه؟ تنقول ما يمكنش تبقى، حيت انا عرفت بان بابا الا تعطل مشى عند مول ال PC. انا عارفه. وكي علاش تفاجئتي فاش شتي؟ تفاجئتي؟ لا انا عارفه. يعني ما متيقاش. كان هكا ملي كان هكا عرفتو بانه تنقول ويلي واش الصندوقه ديال القطة ولا تنقيس هكا تنعرفو بان ال PC. ايوا ادم كي جاتك المفاجاة؟ ها؟ المفاجاة الليلة ما تنعشى دوي؟ ما مشيش. هي 750 درهم. bye bye. ماشي بلا تقيل عليك يسرا، اتهرسيلو اتهرسيلو مشي يموت لينا هنايا. المهم هاد ال PC اللي خدانا ما كنعرفش في هاد الشيء. فيه المهم هذا اللي مصدعنا عليها هو هذا. i5 شحال من جيجا؟ شنو باقي خاصك؟ صافي يلاه sorry، شنو باقي خاصك عاوتاني؟ ها clavier هو اللي باقي خاص. المهم هاد ال prise هذا. وهادي المهم انا ما عنديش مع هاد العالم هذا، انا راه كنمونطي غير بتليفوني وداك الشيء. ان شاء الله تبقى تمونطي لكم بهاد ال PC. ياك. ناضي. ايوا صافي تعلموني وغادي نبقى نمونطي به. عندك عاوتاني. يلا كي جاتك ادم مفاجاة؟ يلا بوس بوس. كيبوس الراس هو كاع، فهمتي؟ انا خصني نصورك كتبوس باباك. حيدي حيدي خوك حيت ما ولا خصني نصورك عينيني. هانتي يلا فرحه، شو الفرحة اش كدير؟ وراها كنضحكوا معاك كاع ما خدام. تيقنا. سيروا كتبوا على شي واحد. هو ما خدامش راه جابوه، لا جابوه من عندك سميتك مولا السيبيريا. اقسم بالله كان الصغيرة باقي عاقل عليها على هادي. لا ماشي هو، جابوه من عند مول السيبير هذا. بغينا نديرو لك اسي والله ما عندوش وريني. بغينا نديرو لك prank، درنا لك prank ادم راه ما خدامش. سير شعلوها انت، شعلو تشوف. غتسمح لينا وصافي. مسكينه هو prise حداك، ها هو ديرو غير تماك. ها هو ديرو بعدا هنا تما كاين عامر. غير باش نشوفوا واش زعما، حيت قلت لك راه ما خدامش. واجي ديرو غير هنا. بغيت نقص لي، قال لي وانا كي راه مزال شريتو، قال لي نعطيها لك 150 درهم دايرة. vrai غالية هذه. ايوا قبل تشري دابا ال clavier، شنو باقي خاصك؟ ال clavier شنو اخر؟ ال clavier tapis صافي. وانا انت صافي، وانت ويا ضروري اي حاجة كتشروها بجوج، واش غير بوحدو هو؟ وانت براسك فرحتي جالسة كتبكي انت كاع، كتقولي ماما كاع ما تيقتي. مش دابا تشوفوا رده الفعل ديالكم في الكاميرا كي دايرة. هادشي ما خدامش قلتها لك، شي شحال تبونشا مع التلفازه خصو غير يشعل التلفازه كنخلع فيه. يلا صافي باش نسد la vidéo باش ما يجيش طويل. يلا اجي بعدا دابا صافي باش نسد الفيديو. دابا قول للناس شنو فرحان كلشي. شنو وشكر الناس علاه وهكاك حيت تفرجوا فيك، لا حيت غيشوفوا الفيديو ضروري غتش. ولا بغيتي تنعسو تنعسو. سمعتيني قلت لك حيت غيشوفوا الفيديو ديالك غتشكرهم. شكرا. قول لهم شكرا على المشاهدة. شكرا على المشاهدة وكلشي. عجبك المفاجاة؟ عجباتك هذه ديال العيد ميلاد ديالك، صافي ما كتساني دابا حتى حاجة، صافي راه حتى حلوة ما نديرهاش ليك. ودي والله لا واحد المفاجاة جات زوينة. نقلب الكاميرا ونهضر معكم باش نسد la vidéo. المهم مشى ادم كيصايب هكا ال PC في التلفازه وداك الشيء باش غادي كيبرونشيه. المهم حنايا المهم راه ما عوالش ندير هاد la vidéo هادي والله العظيم. صافي راجلي ملي قال لي قلت لي بغيت ندير شي فيديو هكا للناس كيتفرجوا فيه ويشوفوا رده الفعل ديال ادم كيما شفتوا راه عرفتي تفاجئ. يسرا بدات تبكي. في الاول صحاب لهم شافوها هكا مغطي بليزاج، شنو صحاب لكم كيسحبوا داكشي داك الصندوقه ديال القطة وداكشي ياك ما حطينا عليها غير ليزار هكا كاع ما تيقوا. تقاصت انتم لا صافي عرفتي ملي حيدوا شفت المفاجاة ديال ادم راك شتو كيدار، قالك جاتو الدوخه، ما جاتو الدوخه ويسرا بدات تبكي بالفرحه. ايوا صافي يعني فرحناهم درنا لهم خاطرهم ماشي مشكل. المهم راه ماشي غير ديال ادم بوحدو، غير هو كان كيلح عليه بزاف. ولكن راه ماشي ديالو هي بوحديتو، راه ضروري هو وختو اي حاجة كيشاركوها بجوج، ياك؟ المهم شكرا لكم حتى نتوما على الدعم ديالكم و les abonnés. المهم اي واحد تفرج في هاد la vidéo يدخل القناه، يا اما تعجبو شي حاجة، كاينه شي حاجة ديال الطبخ، كاينه المهم كاينين بزاف د الحوايج غادي تعجبكم. يلا نتمنى هاد la vidéo يعجبكم احبابي، وما تنساونيش من اللايكات ومن الكومونتيرات وال partage مع احبابكم وصحابكم، وشكرا لكم بزاف بزاف على المتابعه. الى فيديو اخر ان شاء الله. bye bye.